كيف ما كنقلبوا على احسن qualité ديال الثوب باش اننا نخدموا بها، فبطبيعه الحال حتى les machines خصنا نقلبوا على احسن qualité. وباش les machines يتقاموا عليك بارخص ثمن كاين في السوق، فراه بطبيعة الحال خصك تشوف لي تي importer هم نيشان من البلاد الاصلية ديالهم. داكشي باش اختاريت سوين جاكي، وهذا ماشي هو اول تعامل عندي معاه. المونتاج ديال la machine déjà تياخذ شوية الوقت، ولكن تقدروا تهضروا معاهم ويصيفطوها لكم déjà واجده. ومن بعد ما حليت الكارتونه الاولى وجدت déjà la table مونتيطا، اجي نوريكم الكارتونه الثانية شنو تيجي فيها. غير هادو باش تحل la machine تيصيفطوا لكم حتى هاد السوارت، وهادو هما les vis باش تمونطا، وهذه هي اللي تيتلحوا فيها les chutes ديال ال surjet. ما يمكنش يصيفطوا لكم هادشي بلا ما يصيفطوا لكم الزيت ديال الماكينه، وحتى هادي اللي تيكونوا فيها les bobines ديال الخيط. اما هادي فراه هي اللي تتحط عليها la machine، ال prise ديالها بطبيعة الحال. اما هاد الموتور واخا تشوفوه بحال ما هكا فراه مطور و silencieux، اللي غيخليك تخدم سوا بالليل سوا بالنهار بلا صداع بلا مشاكل. من البلاستيكه باش انكم تغطيو la machine ديالكم تيصيفطوها لكم. اما هاد الورقة ديال التعليمات فراه ما غتنفعكم في والو، حيت déjà تيصيفطوا لكم فيديو ديال كيفاش تمونطيو la machine ديالكم. وهي محبوبه الجماهير جات باش انها تركب في بلاصتها. وهادو هما اخر اللمسات باش توجد la machine كامله. ودابا اجي نوريكم هنا وحده اللي خديت.